السلام عليكم. نخدم معكم واحد التمرين ديال الكتريسيتي دو ديال اس ام بي 3. عندنا une bobine plate B1 épaisseur négligeable comportant un PR circuit circulaire de rayon R parcourt par la courant continu I soit à 1 de le centre de la bobine. L'axe de la bobine est confondu à l'axe X'. Et elle est placée à la distance T par rapport à l'origine d'obsisque O. ها هي لا فيغور، ها هي رسمتها هنايا. عندنا واحد لا بوبين بلاط عندها لو غايون ديالها R et le centre A1. عندنا لانتونسيتي كدور عليه. هذه هي لا بوبين بلاط. السؤال الأول قال لك déterminer la direction et le sens de champ magnétique B1 en un point M d'abscisque Excel et montrer que son modèle pour l'expression B1 égale à B0 X B0 égale à السؤال الأول نديرو سيدي la direction قال لك سيدي لو بلان كونتوني لو بوبين. هاد لو بلان اللي فيها لا بوبين بي 1 اي ان بلان دو سيميتري دو سيستيم، يعني لو شون بي 1 سورا بوربونديكولير ا سيت بلان. يعني سيدي عندنا غنديرو لو شون بي 1 ام حيت هما سموه بي 1 سورا نديرو سورا perpendiculaire à le plan contournant à cette bobine. Alors نديرو عندنا هذه هي لي بوبين وعندنا هاد لو بلون كونتونون على بوبين نعتبرو هذا هو نيت لو بلون. دونك لو شون اي بيربونديكولير ا سيت بلون، يعني غادي لهاد الجهة و اين كوردونا نعتبرو هنايا نعتبرو لي كوردوني سفيريك ولا عندنا هنايا هو او ار كطلع الفوق. عندنا هنايا ديجا دارو او اكس و هاديك اللي غتكون خارجة نديرو فيها اوفي. alors le champ est suivant OX. On écrit B1M égale à B1M suivant X. ولكن مازال معرفناش حيت ان هذا هو لو بلان و لو شون اي بيربونديكولير ا سيت بلان، يعني لو شون داير هكايا معرفناش واش غادي لهاد الجهة ولا غادي لهاد الجهة. من بعد فين غنعرفو في لو سونس. درنا لا ديريكسيون غنديرو دابا لو سونس باش نديرو لو سونس كاينين ثلاثه ديال لي ريغل خصك تابليكون في هاد لو سونس باش يخرج لك لو سونس هو هذاك. كاينه لا ريغل دو بون اون دومبير ممكن تستعملها هنايا ولكن غتجيك شويه صعيبه. غدير بون اون دومبير هو هذا غيكون راسو لتحت وباش يكون غادي مع لانتونسيتي لا مان غوش غتخرج لك هنايا وتجي لي فهمتي.
يعني غادي مع السونس هادو، هادي صعيبة شوية. كاينة لا مان دغوات، لا مان دغوات تشد لا مان دغوات هادي وكدور هكايا، يعني كدور هكايا، يعني لو سونس ديال الشون هو هذا. كاينه لا ريغل دو تيربوشون كتشد تيربوشون كدورو هكايا، يعني كتحل يعني لو سونس ديال لو شونج هو هذا. الوغ دير اسيدي نديرو هنايا اون utilisation la règle de la main droite pour déterminer le champ, le sens d'un champ P1M. Alors P1M est porté par OX. OX واش بلس ولا مول بلس حيت هو خارج غادي مع الإكس. on écrire B1M égale à B1M plus OX. ماشي بلس، يعني غندير بلس هنا باش ميطردوش ليكم. هاكاك نمشيو للسؤال، نكملو السؤال ديالنا. قال لك اسيدي اي مونطري كي سون، يعني غنابليكو غنديرو لا لوا دو بيو اي سافارس. calcule le champ, l'intensité de champ. Intensité de champ. On applique la loi du Biot et Savart. La loi de Biot et Savart هو دي دو بي ان ام égale I0 4 pi IDL vectoriel PM. هذا هو la loi de Biot et Savart sur pi m à la puissance 3. في هذه الحالة كيفاش كاينة طريقة سهلة باش نجاوبو على لا لوا دو بيو سافار. أولا كنجبدو دي ال ونجبدو بي ام. دي ال شنو كتساوي؟ هذه هي دي ال. دي ال يعني إلا كندوروها تعطينا سويفون نديرو سويفون أوفي. دي ال هي هادي، يعني كدور مع لونطونسيتي، يعني غادي لهاد الجهة. الوغ دي ال إيكالا دي ال أوفي. وعندنا دي ال. شنو هي دي ال؟ دي ال هي هادي. إلا رسمناها في إلا كنشوفو من هنايا ياك، يعني اش تعطينا هذه هي A1، هذه هي R، هذه هي دي ال. وإلا طبقنا إلا درنا الإسقاط على هنا هي بي، يعني اش دي ال كتساوي؟ هي R دي في اللي كتساوي R دي في سويفون أو في ياك. ونجبدو عاوتاني بي ام. بي ام شنو هي؟ بي ام هي هذه بي ام، يعني هاد الفيكتور نسميها اي. بي ام هي بي ام سويفون اي. وهاد اي شنو هي؟ هاد اي إلا مشينا باش نرسمو هاد اي شنو هي غتخرج لينا. هذا هو لاكس او ار، هذا هو لاكس او اكس، وهذه هي لا فيكتور اي، وهذه نسميوها هاد الزاوية الفا. دونك
إي شنو كتساوي إي كتساوي كوسينوس ألفا أو إكس بليس ولا موان سينوس ألفا أو إر. ألوغ نديروها نيشان هنايا بي إم إيكالا بي إم كوسينوس ألفا أو إكس موان بي إم سينوس ألفا أو إر. نمشيو نعوضو في لا لوا ديالنا. عندنا دي بي ان ام ايكال ني زيرو سور كاتر بي اي فوا نديرو دي ال. شنا هي دي ال؟ هي ار دي في او في فيكتوريال بي ام فوا كوسينوس الفا او اكس موان سينوس الفا او ار sur PM au carré la puissance 3 ماشي au carré. Donc dB1M égale à nu 0 sur 4 pi. هاد نجيبوها لهنايا ونديرو برودوي فيكتوريال هنايا. وفي فيكتوريال او اكس عندنا سيدي وفي عندنا باش نجاوبو على هذا البرودوي فيكتوريال كاينه طريقه كنحطو لي كوردوني ديالنا او ار او في او زد. لا هادي غتكون او ار او في او اكس ياك. نديرو سيدي او في فيكتوريال او اكس هي او ار. الوغ كتساوي اي عامل اي راح يدناها دير اي غدي في بي ام كوسينوس الفا او في فيكتوريال او اكس هي او ار زيد موان كملو هنايا او في فيكتوريال او ار او في فيكتوريال او ار هي موان او اكس ياك. موان او اكس موان مع موان هي بلس هي ار دي في بي ام سينوس الفا قلنا او اكس ياك سير بي ام بويسونس 3. نسامبليفيو هادشي ديالنا. دي ديال بي ان ام ايكال ني زيرو اي سور 4 بي. عندنا ار دي في بي ام نعملو بهم ار دي في بي ام عامل ديال كوسينوس الفا او ار بلس سينوس الفا او اكس. هاد بي ام نحطوها هنايا بي ام موس 3 غتمشي لينا واحد بي ام وغتبقى لينا بي ام اس 2 لتحت صافي. كنجيو هاد بي ام في الشكل. شنو هي بي ام في الشكل؟ بي ام في الشكل نعطيوها واحد الرمز حيت ما كاينش عندنا حتى شي قيمه هنا باش نجبدوها. نعطيوها ار. هاد ار شنو كتساوي؟ ار كتساوي الا درنا هذيك العلاقه ديجا درتوها هي الغاسين ديال هادي او كاري اللي هي دي بلس اي بلس اكس او كاري بلس لو رايون ار او كاري. كنجيو نعوضو عندنا في العلاقه كدير دي بي ان ام ايكال اي زيرو اي سور 4 بي ار دي في sur
قلنا بي ام كاري الى عوضنا فيها هادي غتعطينا ار دي بلس اكس او كاري بلس ار، حيت الكاري غنمشي مع الجذر. صافي فوا كوسينوس الفا او ار بلس سينوس الفا او اكس. وغنجيو للسؤال داكشي اللي درنا قبل، قلنا لو سونس هي بورتي باغ او اكس، يعني لو الشخص اللي يخرج لينا غير بدلالة او اكس ياك، ولكن حنايا خرج لينا بدلالة او اكس و او ار. كاين شي غلط تما، ماشي شي غلط، ولكن غنجيو ديريكت ونحطو، غناخد غير البلاصه اللي بحال الا قلتي هاد الكوسينوس تقريبا تخرج لينا صفر، الا عوضنا فيها الا عوضنا الفا تخرج لينا صفر، يعني غناخدو غير البلاصه اللي فيها او اكس ديريكتومون. الوغ ار ديفي سور 4 بي ار كاري بلس دي بلس اكس او كاري كوسينوس الفا لا سينوس الفا او اكس. الوغ نخرجو بي ان ام، يعني غندخلو لانتيغرال بي ان ديال ام. نسينا واحد الحاجه ما درناهاش في الاول ملي غنديرو لا لوا دو بيو اي سافا، هي هادي. قال لك اسيدي نيجليجابل كومبارون انسبيغ، هادي راه ضروري خصك ديرها من الاول ملي غدير لا لوا دو بيو اي سافا. هاد الان غتزيدها هنايا حيت خدامين في لابوبين بلاط، يعني غنديرو ني زيرو اي ار ان سور 4 بي ار كاري بلس دي بلس اكس او كاري. هاد سينوس الفا ما عندناش حتى، حيت الفا ما داروهاش لينا في التمرين، يعني اي حاجه ما درناهاش في التمرين ما عطاوهاش لينا في المعطيات ما خصناش نديروها هنايا. هاد الفا شنو هي؟ هاد كوسينوس الفا هي كوسينوس الفا. اش كتعني كوسينوس؟ لا سينوس الفا، سينوس الفا هي المقابل، يعني ار سير هذا و ار سير هذا. شنو كتعني لينا؟ يعني غتخرج لينا ار فوا ار على هذا او كاري. ديفي غتخرج لينا هادي دو بي او سيفون او اكس. هاد الا درنا الانتيغرال ديال هادي غتخرج لينا دو بي، حيتاش كدور من زيرو حتى لدو بي. الوغ بي ان ام ايكال ني زيرو ني زيرو ان اي سور هاد جوج غتمشي معنا، واحد جوج تبقى واحد جوج، و بي غتمشي وشنو غيبقى لينا الا درنا ار. هاد ار باش تخرج لنا هادشي اللي داروا لي هنايا في التمرين، هاد بي زيرو غنضربو الفوق في ار ونضربو لتحت في ار، هنا تخرج لينا ار، الفوق تخرج لينا ار حتى هي، يعني ار داكشي اللي غيبقى لنا هي ار او كاري سور ار بلس دي بلس اكس او كاري كل كاري سويفون اكس. دونك بي زيرو هي خرجت لينا اي زيرو ان اي سور دو ار، و داكشي الاخر هو اف دو اكس. هذه هي اف دو اكس. نتمنى لكم تفهموا، وان شاء الله في الفيديو الجاي غنكملوا السؤال. وما تنسوش ديروا جيم الفيديو ديالنا وسبسكرايب في لاشين ديالنا، والتوفيق.